عسفية. مساء الخير للمنزول، مساء الخير لعين البلد، مساء الخير لكل زقاق، مساء الخير لكل طفل، لكل امرأة، لكل شيخ، لكل شاب، لأنه انتوا اللي فكيتوا الدم. يوم استقلال مش عسفية، والدنيا حملة مضمون حملة سيد أفراحنا. منزول عين البلد تحكي قصة أجدادي، منصورة والزرع. قضينا 4-5 سنين نستنى اليوم اللي فيه رجعنا من القدس. هذا اليوم التاريخي اللي نفك الدمج فيه. نسبة لهذا اليوم واحتراما لهذه البلد ولأهليها، واحتراما كل الأعمال اللي قمنا فيها كوحدة كشباب كمجموعة لفك الدمج، احنا لازم نعطي الولد والمرأة والشيخ والمسن والشاب والصبي حق في الحياة. ممكن ننام لما في كثير من الشباب والشابات فيش كيف يوصلوا لبيتهم، إن كان في الصيف ولا في الشتاء، ما في شارع. كيف ممكن يعني ننام لما في عنا مئات البيوت الغير مرخصة؟ كيف ممكن ننام لما في المشروع المجاري في حالة الامسيل وغير حالة الامسيل، هي الروائح اللي موجودة هناك؟ هي المشاكل اللي لازم احنا نتحداها. وطبعا هذا كله برفقة اخوتي واخواني الشباب اللي رايحين يكونوا اعضاء مجلس محلي. الاخ وجيه كيوف هو انسان اللي بهمه حل مشاكل عسفية، مشاكل الأرض اللي هو كان قريب منها وكان يحارب من أجلها. إن شاء الله يطلع ويتمم هذا المشاريع هاي كلها عشان الناس تعيش بصورة جيدة. يعني بدنا نحاول كلياتنا مع بعضنا ككتلة واحدة نعمل من أجل هاي البلد. في الحارة يمكن انه حبي للبلد لانه انا ابن هاي البلد، ابن البلد القديمة، ابن الزقاقات هاي وابن العين، وممكن انه الي يعني علاقة خاصة في المكان والزمان والانسان اللي موجود هناك. فمشان هيك اول شغلة راح اقوم فيها انه ابنيها. التراث اللي هو تراثنا، تراث أهلنا، تراث أجدادنا. كل بيعرف إنه المنزول لما كان يجي أي إنسان على عسفية كان هو ضيف المنزول. والطيرة وكريات متكن وكريات بيالك وكريات حي مع بعض، وإذا الدمج منيح يدمجوا تل أبيب ورمضان ورعنانة وكفعتين مع بعض. ليش؟ دمج يعني بس منيح إلنا. فمشان هيك موضوع الدمج
هو موضوع مهم جدا، وانا بقول لكم انه لا تنازل على هذا الموضوع ابدا. موضوع ثاني، انا جاي اليوم في يعني في اول طريقي للانتخابات حبيت التقي مع مجموعه من شباب عزفي، وانا كان الاشي مفتوح، يعني كل واحد كان بيقدر يجي. اهلا وسهلا في اللي يجي، على اساس اسمع مستقبل عزفي شو بفكر، امل عزفي شو بفكر، ومستقبل عزفي انتم، وامل عزفي انتم، والتفكير الناضج في عزفي انتم. فمن هون انا حابب، عندي كثير شيء اقوله، اما انا حابب اسمع. انا حابب اسمع على اساس اعرف كيف ممكن يدور الاستشارة بيناتنا والحوار بيناتنا. على فكرة لما قلت كيف ممكن هاي البنت توصل لبيتها، اليوم توصل، لأنه أنا زفتها الشوارع كلها زفتها، فمشان هيك بتوصل هاي البنت لبيتها، والسيارة بتوصل لهناك، والكهرباء. رئيس المجلس المحلي هي مش زعامة، هي مهنة، ومن لا يكون صاحب تجربة كيف بده يقوم في المهنة هاي 100%. فأنا قبل ما كنت رئيس كنت 3 مرات عضو مجلس محلي حتى أعرف شو يعني العضو، حتى أعرف شو يعني المجلس، حتى أتعرف إيش عاسقين في المجلس المحلي، إيش مقايسين تكتيبين، كيف تجديد الأموال، شو بيعملوا. حتى يتعلم الإنسان بده وقت. من هون من بعدها أنا طلبت الثقة للرئاسة، والحمد لله أخذت رئاسة أنا تقريبا 3 سنين ونص في رئاسة مجلس محلي عزفي. أنا مش بحاجة أقول لكم إنه أنا فت لمجلس محلي فيش كرسي، فيش طاولة، فيش كهرباء، فيش تليفون. العمال في عزفيا المجلس المحلي مديون للعمال 38 مليون شيكل للعمال فقط. وللكهرباء كانوا يقولوا، انتم متذكرين كلها 3 سنين ونص، كانوا يقولوا الرئيس اللي بده يجي يعمل لنا هلا كم من شغله وبدناش منه شيء، يضربوا الزباله، ريحه البيوت تروح من المسير، يرجعوا لنا رولسون ويضوي المسير. احنا ضوينا المسير هاي في اول 6 اشهر، وقمنا روائح البيوت من هناك، ورجعنا رولسون لعزفيا، وضوينا البلد كلياتها. ولكن اللي بدي اقول كلياته انه هنالك العديد من المشاكل، وجدت متناس وعملت بنيان الربحة مثل مجراش في عزفيا. إذا بتتذكروا كيف كانت الأمور غادي، ولكن هذا بقولش إنه أنا انهيت المشاكل في عزفيا، ولكن أنا بديت طريق إعمار، يعني بديت أعمر البلد، بديت أعمرها شوي شوي في شوارعها، في نظافتها،
في التخطيط اللي عم اقوم فيه، ان كان منطقة الزيتون هاي اللي فيها الثلاث تقريب بتعطي مجال ل 3000 بيت بس انهي منها، والتخطيط هو شاق جدا وصعب جدا. اليوم مع كل هذا احنا مقتربين للانتخابات، وفي الانتخابات مش اشي بسيط، والبلد مش اشي بسيط. يعني اذا في 12,000 مواطن في 36,000 مشكلة، مش اشي بسيط. وهاي البلد اماني، مش ممكن انسان يعطي الاماني هاي لكل من لا له خبرة وتجربة، لأنه هاي القدرة على الإدارة لهي البلد. وانتو كجيل مينكو أول مرة بده يصوت، ومينكو انه صوت المرة الماضية وبده يصوت هاي المرة. أنا بقول لكم إنه بلدنا منيحة وبترد الجميل، بلدنا منيحة وبترد الجميل. وأنا بقول لكم ليش؟ يعني صار معمول 8 استطلاعات في عسفية، 8 سكرين، مش أنا عملت، أنا عملت منه، ولكن كل سكرين بيعطوا شيء واحد: الانتخابات ستنتهي من الجولة الأولى. لمصلحة وجهكيو كل سكرين، حتى اللي نوهن المرشحين الآخرين، لأنه الجولة الثانية هي الجولة اللي فيها أكثر خذ وأعطي، وانتوا فاهمين ايش. فمش رايحين نعطي لهي البلد انه بعد الانتخابات حتى معاشات للموظفين. الرئيس اللي بده يجي بيقدرش يدفع اذا منفوت في جولة ثانية، شو السبب؟ لأنه لما بتصير كل واحد بده لإله والمفاوضات، من الصعب إنه إحنا نتابع مسيرة الإعمار في هاي البلد. أنا بكتفي لحد هون، وأنا بدي أسمع